السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. النهاردة ان شاء الله هنعمل طريقة البط، المحشي ان شاء الله بالخلطة. فاول حاجة بس هنعرف احنا ازاي بننضف البطة ومنخليها ما يكونش فيها اي دم من جوه ولا اي حاجة من جوه بالطريقة ديت. اول حاجه بتمسكي البطه طبعا، كده كده الراجل بيبقى منضفها بره وشايل الريش وكده. احنا يا دوبك بنريشها هنا في البيت بالسكينه كده، حاجه بسيطه يعني، هي ما بيبقاش فيها كتير. بالطريقه دي كده بتلقطي حاجات بسيطه منها. بعد كده بتاخدي الجناح، الحته دي اللي بيبقى فيها الزفاره، الحته الرفيعه اللي في الجناح ديت بتقطعيها. وبيبقى تاني حته برضو فيها الزفاره، بتبقى الحته اللي في المؤخره ديت، بتبقى زي برضو ماده كده لونها اصفر وريحتها مش حلوه لما بتشيليها بالطريقه دي كده. وبعد كده برضو القلب لازم يتفتح معاكي علشان بيبقى فيه دم متجلط من جوه. فلازم اذا سواء كان فراخ او اي طيور لازم القلب يتفتح معاكي لان بيبقى فيه دم متجلط من جوه. تمام. نبتدي بقى على بركة الله. اول حاجة بنمسك الطماطم كده عشان تضيع ريحة الزفارة، وندعكها كلها بالطماطم بالطريقة دي كده. طبعا هي بيتحط عليها دقيق، بتندعك بالدقيق والخل والليمون والطماطم، كل الحاجات ديت علشان خاطر ما يبقاش فيها اي ريحة زفارة خالص. لان البط بيبقى زفر الصراحة، هو الطيور عموما يعني بتبقى زفرة، فلازم بتاخد غسيل كويس جدا جدا بالطريقة دي كده. من قلبها بالطريقة دي برضو لجوه. طبعا انا مقولكيش ريحة الريحة بتاعت الزفارة البط ديت انا مش بقبلها ابدا. فمن الطبيعي يعني الواحد بيبذل قصارى جهده علشان يضيع الريحة دي. الدقيق بقى بتمشيها فيها كلها من جوه ومن بره. الليمون كده من بره برضو ومن جوه، تتنقع في الكلام ده برضو لحد ما تلاقي مفيش من جوه اي دم ولا اي حاجة. البط مهما اتغسل تلاقيه تيجي تحطي فيه المناديل من جوه عشان تجففيه، تلاقيه يطلع، لازم تلاقي المناديل فيها دم. فبالطريقة دي ان شاء الله مش هتلاقي فيه اي حاجة. خلي كده تحطي بقى الخل. الخل اصلا كده كده بتلاقيه بينزل اي دم من الطيور اهو.
تتنقع كده وتسيبيها براحتها خالص لحد ما تبصي جواها تلاقيها نطفت وتيجي تغسليها تلاقيها الميه بيضه ومنوره كده ما فيهاش اي حاجه. كده بقى اتنقعت وفضلت نغير عليها الميه لحد الميه ما بقت بيضه وزي الفل اهيت. البطه نفسها من جوه ما فيهاش دم، الخل ما بيخليش فيها دم ولا الكلام ولا والدقيق والحاجات ديت. تمام، بقت نضيفه وزي الفل اهي وريحتها ما فيهاش اي زفاره خالص. بس زياده تاكيد بقى الخطوه اللي هعملها دلوقتي، انا هكب منها الميه ومعايا بصلايه مبشوره وهمشيها عليها كلها من بره ومن جوه. بصلايه مبشوره وعليها شويه فلفل وشويه بهارات كده هتضيع لي اي ريحه فيها، هتبقى ريحتها جميله جدا. وده من جانب، والجانب التاني كانها بتتبل تدي طعم حلو للحم بتاعها بالطريقه دي من بره ومن جوه. بصلايه صغيره مبشوره وعليها فص توم واحد والبهارات والفلفل بس كده. اتحداكي يكون فيها اي ريحه زفاره، والطعم طبعا اكيد هيكون تحفه طبعا من التتبيله. وهتتركن كده بقى، تتركن كده مثلا زي نص ساعه او زي ما انت عايزه بقى، عايزه اكتر اللي يريحك على حسب استعجالك ليها في الطياب. واللي ما شافش فيديو البط المحشي بالخلطه خشي شوفيه هيعجبك جدا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.